السلام عليكم غالياتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بصحه وعافيه ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد اللي راه ترند ولا طوندونس، بالك شفتوه في اليوتيوب كامل، يعني اللي هو البرقوق المجفف، مع اللي راه في هذا الموسم تاعه. كنا قلت لي مالا علاه ما نوجداش ونخدمه ونشوف، وتوفقت فيه وقلت نبارطاجيه معكم ان شاء الله يعجبكم. هنايا البنات شريت 3 كيلو تاع برقوق، كيما تشوفوا هذا البرقوق الكحل، وبديت نغسل فيه. غسلته قريب 3 مرات، ولو انا نغسل فيه هذه المره الاولى اللي قعدت نغسل فيه، وبديت نقلع له فيه هذوك العروق اللي كاينين، ولا هذوك العروق اللي كاينين. وهنايا حليتكم حبه باش تشوفوا، يعني الحبات لازم يكونوا يابسين وتكون الحبه خضراء، هو يجي خضر من الداخل. هذه هي من بعد اللي غسلته مليح مليح. هنايا قعدت نشف فيه بالبابي. لازم هذا ليطاب ديروها يعني، ولازم تتبعوا لي زيطاب باه تنجحوا فيه كيما نجحت فيه هنايا من بعد اللي نشفته من هذاك الماء، استخدموا غير بالبابي. هذا ما كان بابي ولا سربيسه، من الاحسن البابي يسهل عليكم الخدمه. هنايا جبت الزيت وقعدت كاين اللي يديروا له العسل، انا درت الزيت يعني. اصلا راه حلو البرقوق، راه حلو. هنايا درت زيت في البابي وقعدت نشف في هذاك الحبات كيما راكم تشوفوا. هنايا الفتره تاع الصباح كنت قاعده نخدم فيه، يعني جويه العشرة هكا. وهنايا درته كاع في البلا. فوالا قلت لكم هذه الكونتيتي تاع 3 كيلو. وهنايا شعلت عليه من الفوق ودرت البلا في الطبقه الاولى كاع تاع الفرن كيما راكم تشوفوا. درته في الدرج الاول تاع الفرن، ونقصت تاع الفوق. كيما تشوفوا نقصت على الفوق، نقصت عليه من الفوق وخليته قريب ساعتين كاملين. خليته وانا مشعله عليه كيما كنت تشوفوا. هذه هي بعد اللي نشف، ومن بعد طفيت عليه من الفوق، خليت حتى الكوشه بردت مليح مليح. ومن بعد جويه هكا مع عشيه جويه الستة ولا، عاود شعلت عليه، قلبته وعاود شعلت عليه، خليته ثاني مده ساعتين كاملين. ومن بعد طفيت عليه خليته في الفوق. ومن بعد اللي خليته في الفوق، كانوا عندي لي بواط، ولا اذا كانوا عندكم اكياس تجميد ولا ثاني يخدموا بهم. انا درته في لي بواط وديريه في كونجيلاتور. هذه هي. شوفوا الحبه تاع البرقوق، والله كيما هذاك اللي نشروه تاع الميزان ولا هذاك الطري. والله غير نصيحه، مادام راه كاين في هذا الموسم، اشروه وخدموه خدمه على يدكم ومضمونه. ونقول الام ادم للحلويات شكرا، وربي يحفظك على الغسات اللي مديتيها لي. هذه هي. انا درته يعني هذوك اللي عندك خدمي فيهم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وتخدموه وتسيوه وتفرحوني باللي فوالا راكم شجعتكم انه تخدموه. وهذه هي، والسلام عليكم ورحمه الله.